ايه اللي حصل من شويه؟ فطبعا الكابتن حسام رد ان ده سؤال مش محترم. فقام صحفي تاني مغربي وقال له طب انا هكلمك بشكل اكثر احتراما، خلينا نتكلم في الكوره. انت ليه فشلت مع منتخب مصر في ان انت تتأهل لنهائي البطولة؟ فكرة ان انت دايما بتتكلم على 7 بطولات او 7 القاب، طب ما انت بتشكك في انتصارات المغرب، ما انا ممكن دلوقتي اشكك في ال7 بطولات اللي انت خدتهم. واعتقد ان دي مؤتمرات صحفية فنية، ما كانش في كلمة فني. يعني الكابتن حسام كان كل كلامه عن فندق طنجة والجماهير المغربيه اللي ما شجعتش المنتخب المصري. يعني ايه العلاقة؟ الكابتن حسام بيقول ازاي الجماهير المغربيه ما تشجعش مصر؟ معلش انت مالك؟ المنتخب المصري لاقى مسانده كبيره جدا في دور المجموعات، صحيح، وفي مباراه بنين في دور ال16 في الأول حتى حركه الكابتن حسام بالاشارات مع الجماهير بقى المغربيه، فده طبعا ادى لانقلاب عدد كبير جدا من جماهير المغرب على منتخب مصر، بجانب ان هم كانوا زعلانين شويه ان كان في ركله جزاء غير محتسبه ضد المنتخب المغربي، وان الاعلام المصري فخم في الكوره وقال ان مش من حق المغرب او المغرب صعدت بطريقه غير شرعيه. بص يا استاذ محمد، يعني انت شايف ان تصريحات الكابتن حسام دي شماعه؟ طبعا انا شايف ان الكابتن حسام كان الاداء سيء جدا في مباراه السنغال، اداء لا يليق باسم منتخب مصر. هو لو طلع اتكلم فني كان هيبقى عنده مشكله كبيره.